وينك يا ام زهير؟ يا ابوي وش تعال تعبان تلقينا ام زهير. طال عمر تخونيني يا ام زهير. يا ابوي وكان عشرة عمر وياك تخونيني. بسيطة، انا اجيب العمود اكسركم تكسر الله وكيلكم. هاي طال عمرك تخونيني يا ام زهير. والله اليوم ولا بيس بيكم اليوم، الا ردكم توابيت اليوم تخونيني وليك، تخونيني وليك. يا ابوي يا ابي يا ابوي اليوم ولا جنسكم اليوم. يا ابوي وش تكتليني وليك، وش راح اموت من وراك تخونيني. مع الاسف مع الاسف مع الاسف انا على المجلة ودي طلاقك بورقه بيضة. طال عمر تخونيني يا ام زهير. مع الاسف مع الاسف. قواك الله ابو مزيهر. وش ام زهير؟ وش وين كنت ام زهير؟ كان ما دريت ابو مزيهر، امك وابوك جونا خطار وقاعد اسوي لهم غدا. ام ابوي. الو يا ابوي يا ابوي.